السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أعمل لكم كوكتيل أو عصير جديد، وهذا العصير كتير مفيد جدا جدا جدا. هذا العصير مفيد ليش؟ خاصة بأجواء الشتاء. مفيد لأنه خاصة إن يكون مرضانين بالقريب أو مرشح أو أي شيء معاه، لكن يشربون نعناع أو ليمون كذا. هذا كوكتيلنا هو اسمه نعناع بالعربي، نعناع غازي، أو بالألماني منسل. نجي احنا على الموضوع. هذا هو النعناع. اذا شفتوه اليوم هذا جبت لكم شيء جديد. النعناع هذا يشترى من الريفة، حصرا من الريفة او المحلات الثانية، بس اكثر شيء الريفة متوفر هذا كثير. طريقة الاستخدام: نجيب فنجان صغير، نضيفه هون نضيف النعناع ما يعدي تقريبا نص فنجان، نضيفه فوق الثلج. نجيب السبرايد ونضع ليمونة هون. طبعا اذا عندكم يكون نعناع فريش تضيفه فوقه يطلع حتى طيب. الصراحة ما عندي نعناع فريش حطيته. بعد ما عبيناه نضيفه في الكاسة الثانية هون، نرجع نضيف مرة ثانية هيك انه يختلط. بيكون هيش تقريبا عندنا احنا بيكون جاهز. بس في شغلة ثانية، في حال انه ما عندكم سبرايد، إذا في حال ما عندكم سبرايد تستخدمون مياه غازية مع ليمون. في حال إنه ما في سبرايد. أما إذا عندكم سبرايد خلاص استخدم السبرايد، هو أفضل وأطيب بكثير. وإن شاء الله ألف صحة وهنا.